مرحبا guys and welcome back to my YouTube channel. أنا اسمي تريسي إذا أول مرة بتزور الشانل تبعيتي. اليوم الفيديو عن ماسكات أنا يوجولي بستعملهم كرمال اهتم ببشرتي. بس قبل ما نكفي بهيدا الفيديو بس بدي أقولكم إنه جربوا الماسكات على رقبتكم لفترة شي 5 دقايق. إذا ما حسستوا كفوا وحطوها على وجهكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب إذا بعد ما عملتوا، وكبسوا الجرس يلي موجود حد سبسكرايب كرمال تعرفوا أنا كل أي متى بنزل فيديو. يلا خلينا نبلش. بما انه الالوفيرا بيحتوي على مي بيساعد على ترطيب البشره وبناعمه، بتحارب حب الشباب والرؤوس السوداء لانه فيها ساليسيليك اسيد، وكمان بتاخر ظهور التجاعيد يعني الشيخوخه على الوجه. رح حط ملعقه واحده من العسل بيساعد على معالجه الحبوب، ببطئ كمان الشيخوخه، بفتح المسامات فبسهل اذا بدكم تنظفوا وجهكم من الحبوب او الرؤوس السوداء، وكتير برطب الوجه وبيعطيها نضاره. هيدا الماسك فيكن تحطوه على ايديكن وفيكن تحطوه على وجهكم وحطوه لمدة 20 دقيقة. بتقصوا توم وبتطحنوها قد ما فيكن، تنقعوا ضفيركن لتقريبا 10 ل5 دقايق. فيكن تعملوها هيدا كل يوم او يوم يوم لا لمدة جمعة لحديت ما تحسوا انه ضفيركن قسيوا. رح منعوز نص افوكا. الافوكا برطب الوجه وفيه فيتامين اي. للبشرة الجافة الافوكا كتير منيح لانه بيعالج النشاف، الاحتكاك والجلد المقشر. رح منعوز ملعقة حامض. الحامض فيه كولاجين ونحن بنعرف انه البشرة بخف مع الكولاجين كل ما نكبر بالعمر. الحامض بشيل الجلد الميت وبفتح البشرة. رح منعوز ملعقة عسل للترطيب والنضارة. واخر ماسك يلي هو دراي براشينج. انا الي تقريبا شي 3 سنين عم بستعمل دراي براشينج لانه عنده كتير فوائد. اول فايده يلي هو انه بخفف السيلولايت يلي موجود على الجسم، بيتخلص من جلد الميت، بيعزز الدورة الدموية، بنعم وبشد البشرة. اما طريقة الاستعمال اهم شي لازم نعمل دراي براشينج باتجاه القلب يعني طلوع، وبلشوا دايما من اجريكم وطلعوا طلوع. هيدا كان الفيديو، بتمنى انه نال اعجابكم، فبليز ما تنسوا تعملوا لايك وما تنسوا تعملوا سبسكرايب اذا بعد ما اشتركتوا بالقناة تبعي. اوكي بصوا هلا رح حط لكم فيديو كمان ماسكات للوجه انا كنت عملتهم قبل، كرمال اذا حابين تحضروه بعد ما شفتوه، وبشوفكم بالفيديو الجاي.